السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين شاهدنا يعني وين محمد خاساني وين ينتقد جمال بلماضي بعدم استدعائه لبونجاح. قال لك على الاقل كجابه حطه في الاحتياط وما يبعداش، خاطش علاه هذا خيارات. انت كنت تقول باللي جمال بلماضي ما كاش اللي ينتقده، وجمال بلماضي عارف روحو شنو يدير. انتوما اليوم تنتقدوا جمال، خاطش علاه انا شفت واحد قال لي انت راك دايما راك retard باش تهدر على القائمة، راك دايما تجي retard. يا ودي انا قائمة نعرف جمال بلماضي كان يحطها، وراني من 2019 نهضر على جمال بلماضي باللي الله يجعل احنا الله يجعل روحكم ديما، بصح راه كل خطره يدخلكم في حيط ورانا نسلكم، رانا كل خطره ندخلوا في حيط ونسلكم. ربي يبغي الجزائر راه يسلكها وصاي. بصح نتوما كنتو تعبدوا فيه، كنتو تقولوا بلي جمال بلماضي خط احمر. اليوم ما جابلك صاحبك ولا راك تقول بلي لا، normalement كو عيط له، normalement كو عيط له، normal. انا صايق بنادم صايق ما عيطلاش ما عيطلاش. انا كنت على بالك بلي كو خلاه من نهار الاول، كو من نهار قدام. شوف كون نقول لك كلمة من زيمبابوي كو قلبه اروحو بونجاح. انا بنروح coupe du monde خويا، راني نصنع في équipe باش انا غادي ندير ديلور مركب براسه. هذا بلماضي ملي صاب ديلور مركب براسه écarté، باك تعقلوا عليا. مركب براسه جات بورتسوانا في مارس، خرج ولا يعاير في اللعابه بلماضي ولا يعاير في اللعابه، وهي لا غالب الفيفا يعني عطات الحق للاندية، يبغوا يطلقوا اللعابه ما يبغوش يطلقوا اللعابه. هو اسلام سليماني في ليون يقعد ما يقعدش غير كيف كيف. بصح مونبيلي وين حرصت على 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 في على ديلور ما يروحش، بصح اسلام سليماني يروح ما يجيش يقعد normal، ما عندوش اشكال. هما بروحهم جابوه وعاودوا طلقوه. خاطر اسلام سليماني رد الدراهم وسمح في ال contrat وراح بانتقال حر لسبورتينغ لشبونه، ما راح لا ب 10 ملايين كيما خاطر نهار اللي جا مهود من انجليز مهود الليون 3 ملايين وما بغاش يسمح، وما بعد سمح باش يخرج سمح، صابها مشي للبيع، سمح خرج راح. خاطر ليون كي جابته باش تبيعو في الصيف للخليج ما نتباع لهاش، قالوا له اسمح في كلش وراح. بصح جمال بلماضي في مارس اللي فات، العام اللي فات جا ولا يعاير في ديلور، يعاير من طاق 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 ديلور اسلام سليماني سوبرمان اسلام سليماني غنايدايزر اسلام سليماني، هو كيما هكا مصاب ديلور مركب راسه. بعد ما عيطلاش 3 ماتش ما عيطلاش، écarté ما عيطلوش 3 ماتش، ما جابهاش. لي 3 matchs amicaux اللي قادر يلعب فيهم ويشوفه ما عيطلاش. من بعد عيط له contre جيبوتي بوركينا فاسو كمل معاه. كان اللي يقول لك انت شوبير ما هدرتي هدرت retard، يعني اش تهدر؟ يعني باينة، هاي باينة. قول الله يجعل caniveau برك، ما راهي باينة. السوق باين كالعادة والعوايد، السوق باين. شا تهدر؟ شا غادي تهدر؟ وهذا خاساني انا نقول لك راك جاب على بونجاح، هذه ماشي عرس. خاطر ولفكم جمال بلماضي عرس. جمال بلماضي شا دار؟ جمال بلماضي بتوع يبعد على روحو الحس، في طوع الناس ما تهدرش. خاطر علاه كاع صبحنا ناسيين زدادكا، الناس كاع تهدر على بونجاح، وزدادكا اللي ما جابوش وجاب عطال. شفت كي دايركم؟ شفت جمال بلماضي؟ جمال بلماضي يستعمل يعني الحيلة مع الجمهور. كي داركم وخر بونجاح ووخر زدادكا وجاب لك عطال. أنا لازم تقرا، لازم تقعد كيما قلت تشوف. لا جاب لك عطال خاساني، كان جاب لك عطال وخر لك بالرحمة اللي يلعب في البريمير ليغ. خاطش علاه الناس راهي تهدر واحد الهضرة، يقول لك باللي بالرحمة. تاع ويست هام، كما كانوا يقولوا على ماندي تاع بيتيس ومحرز تاع السيتي، تاع لايستر سيتي، كانوا يقولوا كيما ما تعقلوش. هنا كي صابوا كاين بلايلي، شاو اللي يقول لك بن رحمه ما عطا والو l'équipe nationale. اعطيني بن رحمه لعب في l'équipe nationale. بن رحمه لعب contre زيمبابوي، دارهم بالماضي دار ديلور ودار بن رحمه في زيمبابوي. تمريره اللي دارها تسوى ما نزيدوش نهضروا، تسوى التمريره اللي دارها 60 متر، دارها المحرز نشحها بالكروشي وراح مركه. علاش تسوى هذيك التمريره؟ شوف كيفاش داها من عند بن ناصر، طاك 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 طاك، ربد راسو ما جرى بيها باش يدوها له ما والو. التمريره بنت تربح. قال عليك زفان، normalement زفان زدادقه، normalement هما يكونوا ومعاهم بن عيادة، ماشي جايب لي انا، جايب لي راخو كسبو، جايب لي عطال جاي يجري. عطال راه في شهرين ما لعبش سي محمد، راه في شهرين ما لعبش، يوم ما لعبش يا عباد الله. الغلطة غير هي تاع ال Coupe d'Afrique، عاود ردها. هذا ما كان بالماضي ما عيطش البونجا، خاطر الناس كاع راهي بونجا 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 بونجا، تحسب وخر، تحسب حي جبل بونجا normal. شاكم حاسبين نتوما شا كان يماركي هذا ولا ما كانش يماركي، ما كان والو. Normalement ما نهضروش عليه، normal joueur كيما زرقان ولا كيما ايلان ولا بالماضي فاني، كيما وخر لعابه اللي ما لعبوش كاع، عاود جاب لعابه يحطهم يستبهم في البنك، و11 تاعو باينة، 11 باينة. هذا ما كاش حاجة زعما شا كاين. انت خاصني كاك تقول باللي ما عيطتي، هذا ماشي حد راه دايو نزلوا من الكار قالوا لا نزل حقره. هذا منتخب وطني بين يلعبوا كرة قدم، اللي يكون واجد. بونجاح باينة في وجهه، عنده حاجة باينة، ما سبحان الله، بونجاح باينة على بالك، سبحان الله. هاك عمي انت ما ماركاش l'équipe nationale، تماركي لي contre جيبوتي تحسبه. جيبوتي normalement يمحوا les buts تاعهم، يقول لك لا ما نحسبوهمش. كيما بالماضي قال لهم 35، normalement سيراليون تحسب، ما تقولش 35، normalement تقول 34، normalement تحبسها من 34، normalement تقلع جيبوتي، تقلع كاع هادو كاع، قلعهم. حسب كولومبيا وحسب حسب حسب sept matchs تاع Coupe d'Afrique اللي فاتت وصايك. هذا ما كان normalement تحشم تهدر على 35 سيراليون، دخل سيراليون 35. طليان ربحت انجليز وربحت من، وانت باغي تلحقهم غير بالسيراليون، باغي تفوتهم بالسيراليون جيبوتي طلقت. كما يتكلم بدا من جديد، راه بدا من جديد، ربح deux matchs عندك زوج، بدا من جديد، بدا. انا نقول لك بدا من جديد خويا، روح بدا من جديد، روح بدا من جديد، روح خويا روح. وانت يا الاخر صايك مع الشيطان انت خاصني كنت تقول باللي محرز، باللي بالماضي راه عارف روحو واش يدير وما كاش اللي ينتقده. اليوم انت جيت تنتقد في بالماضي. انا قلت لكم هذه، انا كنت عارفها من النهار الاول، قلت لكم يا جماعة هادو الناس راهم يدافعوا على بالماضي، غادي هما يدوروا على بالماضي وغادي يدوروا على بالماضي. انا نقول لكم خاطر كاين بزاف، انا شفتو في اليوتيوب بالك ما صايب يدور هاك، ما صايب اقرب غير فماك مش عارف، يقارع deux matchs، يا يدور ينقلب يا يقعد كلنا بالماضي وانتم تكرهوا النجاح وهذو اعداء بالماضي. نعم قاعدين راني نشوف فيكم، قاعد نشوف فيكم، كاع راني ما عندكمش مبادئ، هذا ما كاش، هذا النيف ما عندكمش، راكم هاك معكمش يا ودي. هضروا direct، اي بالماضي خاسر رابح. انا مع المنتخب الوطني خاسر رابح، بصح انا باش نجي نقول لك انا مع بالماضي والله ما على بالي بيه كاع وين حاط، خاص نعرف بالماضي غادي يقعد عام عامين ثلاثة غادي يروح، بصح ال drapeau يقعد المنتخب الوطني يقعد. هذه بالتالي كاع هذه نتوما ما جاتكمش كيف هذا يهدر. نهدر لك كيما هاك انايا، انا اللي بيت عبد بالماضي روح عبدوها راه وين راه. واللي يبغي الجزائر، الجزائر غادي تقعد، بالماضي غادي يروح. بالماضي كون يخسر deux matchs الكاميرون يروح، ما غاديش يقعد، ما عنده لا مشروع لا سيدي عباس. عنده coupe du monde، CV تاعو يعمرو ويقلع يروح. عنده ما على بالوش كاع بيك وين حار. يقولوا له النار شاعله في الجزائر، يقول لهم وين شكون الجزائر، وين جاية، وين راهي؟ Normal جايين نتوما تغنوا علينا، ارواحوا ارواحوا بلبل.